السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان، تبارك الله عليكم، كنتمنى من الله تكونوا على خير وبخير وبصحة جيدة كالعادة. الإخوان، خليكم مع هذا الفيديو الزويون هذا. هنا المحطة الطاكسية دزناها شوية ديال كاسياخو ديال مارتيل. دابا رحنا شادين الطريق ان شاء الله. هنا الاخوان على الشمال الكورنيش، ها هما الرايات، راه كتشوفوا الرايات، كاين الكورنيش تماك. هذيك اللي قبالتنا راه من الهيه اللي من تحت الجبل، هذيك المرسى تما، المرسى باش في الصيف اللي جا مرحبا به ياكل الشوايه، الحوت الطري ديال البلاد، الحوت ديال الرينكون. هنا الاخوان غاديين في الطريق الزويونه، اللهم بارك. هنا احترام ديال ممر الراجلين، يعني احترام. تما تلاحظوا مثلا الا وقف شي واحد في هادي. الاخوان، هنايا محطة الطاكسي، المحطة ديال الطوبيسات، هادي هي المحطة ديال الطوبيس الرئيسية الاخوان، هي هادي. ها هو الطوبيس هنا غادي يوقف في هذيك غادي لكاسياخو، وهنا على اليمين المحطة اللي كيدي لتطوان. هنا الاخوان على اليمين كاينه الكوميساريه، هنا على اليمين هي هذه الكوميساريه. وحنا شادين طريقنا دابا، غاديين ان شاء الله غادي نمشيو لكابو نيغرو، تما غادي نزيدو ان شاء الله باذن الله الاخوان. وحنا دابا غاديين الاخوان شادين طريقنا ان شاء الله الى كابو نيغرو، ومن تما نكملوا المارتيل ان شاء الله باذن الله. هانتوما الاخوان شوفوا الجو كي داير، شوفوا الورود، اللهم بارك، الرومب وهداك الشيء كتحلك الشهية. هذا هو المدخل ديال المضيق. دابا حنا خارجين، يعني اللي جاي من تطوان راه هذا هو المدخل ديال المضيق، ولكن دابا رحنا خارجين. هانتوما الاخوان شوف بنادم يجي غير لهنا ويجلس، كاين هنا جليسات زوينين، هنا بنادم كيجلس على اليمين على الشمال، يعني الغابة والطبيعة والهواء نقية، وليداتك كاين فين يلعبوا، وما عندك مناش تخاف كاع، ما تخافش الاخوان. هانتوما الاخوان هنا كاين هاد الطريق هادي اللي كتديها هي على اليمين، كتدي عاوتاني للرينكون، كتدي من الجهة الفوقانيه للرينكون. ها انتم الاخوان، اللهم بارك اللهم بارك، يعني راك بحال اللي في اوروبا الاخوان، ماشي هنا في شمال المغرب. ها انتم شوفوا الطبيعة، نعم سيدي، والنقاوه، ماشي زعما راه بعيدة هنا فين ما كاينش البشر راه كيتجبر شي زبال ولا شي حاجة، ابدا ما كتجبرش. النقاوه النقاوه، ممنوع الزبل تجبرو هنايا. اصلاحات اللهم بارك، زعما الصراحة الشمال هاد الناس هادو كيخدموا الصراحة الله، اللهم بارك. حنا شادين طريقنا دابا ان شاء الله الى كابو نيغرو. هانتوما الاخوان هاد الطبيعة، ها شوف شوف شوف، اللهم بارك، ما شاء الله ما شاء الله، الورود، الرومبوا بعديها كيتمشي على الضو داكشي، يا سلام الالوان فيها الاخوان، الالوان. هادي الرومبوا هنا في غادي ندورو ان شاء الله كابو نيغرو، والطريق اللي خلينا الاخرى هي اللي غادية هي اللي غادية تدي تطوان، مازال كتدي المارتيل. الا بغيتي ما تدخلش على الطريق هذيك، كاينه الطريق هذيك اللي خلينا يعني كتدي المارتيل كتدي لتطوان. حنا دابا دخلنا باش غادي نمشيو لكابو نيغرو ان شاء الله. راه داك الجبل اللي كيبان قبالتنا راه فين هو، هو اللي كيبان على المرسى، هو اللي على المرسى ديال المضيق، راه فين هو، راه داك القبة البيضاء كتبان، كيقولوا ليها الطيفور. انا ما عرفتش الاخوان الصراحة الله لحد الان راه واخا ساكن هنا راه مازال ما عارفش زعما شنو تماك، والله ما عارف الاخوان، ولكني ما على حنا شادين طريقنا دابا ان شاء الله. ها انتم الاخوان داكشي الحلاوة الحلاوة، تمشي غير على رجلك، تشهى تمشي غير على رجلك من لهنا، طالق رجلك مساري. هاد البريطمات هادو عاوتاني الزوينين تبارك الله، هنا عاوتاني شادين على هاد الغابة، جايين ما بين المضيق وما بين مارسيل، وإلا بغينا نقولوا مارسيل. حنا دابا غاديين لكابو نيغرو، راس الاسود، راس الاسود الاخوان، راس الاسود. حتى هو عاوتاني في الصيف كتكون فيه واحد الجو عاوتاني بوحدو، عاود اللهم بارك، كيكون عامر. علاش؟ فيه واحد حتى هو زوين وفيه واحد يعني الكورنيش ديالو زوين حتى هو، وكيعمر بزاف، كيعمر بزاف اللهم بارك. يعني الدنيا خاوية هنا الاخوان، يعني مازال الصراحة ماشي بحال الداخل ولا كتجبر بنادم بزاف ولا، يعني هنا في الشام، هنا في المضيق بالاخص مازال ما كاينش الناس بزاف، يعني على قد الحال وصافي. مدينة صغيرة ومدينة سياحية كيف ما عارفين الاخوان، راه يعني الصيف كتعمر بزاف، اما دابا في البرد راه خاوية، غير الناس ديالها وصافي، قلال على قد الحال وصافي. راه داك الطيفور راه مازال كيبان قبالتنا، داك القبة البيضاء راه فين هي هذيك، راه من تحتها كاينه، من تحتها كاينه المرسى ديال المضيق، ومن تحت داك القبة البيضاء اللي كتبان راه فين هي في داك الجبل الاخوان، تما فين كانت شعلت العافية في الصيف اللي داز، تما فين كانت شعلت العافية. ها انتم الاخوان. اللهم بارك. ها البحر كيبان قبالتنا الاخوان، حنا قربنا، ها البحر قبالتنا. ملي كتكون عاد غادي وكيبان داك البحر قبالتك، يعني كتكون واحد الجو بوحدو الصراحة، الله واحد الجو بوحدو كيكون، اللهم بارك. هنا نوقفوا الاخوان ونشوفوا من لهنا الجو كي داير. ها البحر كيف ما قلت لكم، ها راه البحر فينا هو كابونيغرو. ومن هنا غادي نكملوا الطريق ديالنا ان شاء الله، راه فين هي الطريق اللي غادي نكملوا عليها ان شاء الله باذن الله المارتيل ان شاء الله. والبحر هو هذا، شوفوا هاد السكينات هادو كي دايرين الاخوان، شوف تبارك الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ها مارتيل الإخوان، هذه هي مارتيل. كابونيغرو راه غير واحد البليصه صغيرة وصافي محسوبة كابونيغرو، ماشي تسمعوا بحال كابونيغرو تقولوا راه كبيرة ولا غير صغيرة، المهم واحد صغيرة. كابونيغرو راس الاسود، هذه مارتيل الجبال، اللهم بارك اللهم بارك. مارتيل تبارك الله كبيرة كبيرة مارتيل تبارك الله. ولكن بالنسبة انا ليا السكنة كتجيني في المضيق احسن من مارتيل، ولا احسن حتى من تطوان. علاش؟ يعني صراحة الله خاوية وزوينه يعني بنادم عزيز عليه ال calme الصراحة، الله راه عزيز عليه ال calme. دابا بداك التبرزيط راه ما بقاش كيحملوا البشر دابا حاليا. احنا مكملين طريقنا الاخوان. هذه هي الرومبا الاخوان ديال باش غادي ندورو المارتيل ان شاء الله. هذه على اليمين بقات الطريق ديال مارتيل، وهذه هنا من لهنا غادي نمشيو لكابونيغرو، نهاودو لكابونيغرو. ها الرايات ديال البحر، ها هي كابونيغرو، شاطئ كابونيغرو. يعني كيف ما قلت لكم الاخوان شاطئ صغير، يعني وفيه واحد بارتما زعما صغار، يعني قلال ماشي بزاف، ولكن مارتيل يعني كبيرة كبيرة مارتيل اللهم بارك، المضيق كبيرة. اما بحال كابونيغرو كيف ما قلت لكم جاية ما بين مارتيل وما بين المضيق. هذا هو شاطئ كابونيغرو. هانتوما الاخوان حنا وصلنا، الشاطئ هو هذا. هانتوما الاخوان كنا في الصيف اللهم بارك كيكون عالم واحد اخر. دابا غادي نشدو طريقنا ان شاء الله للمارتيل، نكملو المارتيل ان شاء الله. موقف السيارات بالمجان هنا. هنا غادي نديرو الرومبا ديالنا ونشدو طريقنا الى مارتيل ان شاء الله. بسم الله. شوفوا هاد الشارع الاخوان كي داير، اللهم بارك. شوف هاد الشارع اللهم بارك اشكال تبارك الله. الشجار من لهنا ومن لهنا، وال chantier تبارك الله chantier ميريكاني في الوسط. ما تقولش هادشي في المغرب تبارك الله، اللهم بارك. البولات يلاه بداو يشعلوا دابا. كملوا طريقنا ان شاء الله باذن الله عز وجل. ها السكينات، حنا بدينا في السكينات ديال المارتيل دابا، هادو من هنا ومن هنا. هنا راه كبيرة تبارك الله كتبان وصافي، يعني كما شفتوا في الفيديو كتبان صغيرة، اما هي راه كبيرة، يعني كبيرة تبارك الله. ها انتم الاخوان مقاوى، الاخوان مقاوى مقاوى اللهم بارك. ما تجبرش يعني شي ازبال ولا شي وسخ، ما تجبرهاش. نكملوا طريقنا نيشان. هادي الرومبا اللي دزنا على الشمال تما، الا ما بغيتي تدور على الشمال يعني كتخرج الشاطئ نيشان، كتخرج الشاطئ ديال مارتيل نيشان، كتطلع مع الشاطئ حتى التالي ديالو حتى هو اللهم بارك. عاوتاني شي حاجة زوينة مساريه زوينة. كاين هنا غادي نمشيو في وسط الديور، وسط المدينة. الرومبا وغادي نزيدو نكملو طريقنا ان شاء الله نيشان. ها انتم الاخوان، وشارع تبارك الله هذا كيف ما بديناه من الاول شارع كبير، يعني راني غير كنقسم الفيديو صافي باش ما يجيش طويل. راه شارع تبارك الله غادي كيخصكم الاخوان تجيو في الصيف وتزوروا هذه المدينة الرائعة الصراحة، وتشوفوا هاد مارتيل، تشوفوا المضيق، يعني كيكون عالم في شكال تبارك الله اللهم بارك، كيكون عالم بوحدو عاود. هنا الاخوان الرومبا ديالنا وغادي ندوروا على الشمال، ندوروا على الشمال، بغينا نكملوا لكن حنا ندوروا على الشمال ان شاء الله. ها انتم الاخوان كيف ما قلت لكم الاخوان، الاصلاحات اللهم بارك، الاصلاحات، الطبيعة، يعني الشانطي ما تجبرش فيه شي حفره ولا. ها انتم الاخوان كيف ما كتشوفوا قربنا ان شاء الله الشاطئ ديال مارتيل. هنا كاينين الكريسيات، الناس كيجيو كيستاريو الطوموبيلات ديالهم، كيجلسوا كيشموا الهواء. وكيف ما قلت لكم الاخوان ما عندكش مناش تخاف، يعني الامانة الاخوان. فهاد الجهة على اليمين كانوا دايرين la foire العام اللي داز، كانوا دايرين la foire. العاب. وماشي كيف ما كتشوفوا يعني في مدن الداخل، يعني كنا كنلاحظوا داكشي ديال الشفاره كتجبر داكشي ديال البساله داكشي، هنا والو. هنا كاين البوليس، داك la fois كاين البوليس كاين الامان، يعني ما كاينش بنادم هكا كيفاش. واصلا بنادم الحمد لله يعني. هذا هو الشاطئ الاخوان، هو بقى لينا دابا على الشمال ورحنا دزناه عاد، ولكن هذا الشارع هذا الرئيسي عاوتاني ديال الشاطئ، هذا الشارع الرئيسي ديال الشاطئ هذا. هنا على الشمال كاين الشاطئ، راه الشاطئ واحد كتطلع مع هاد الشارع هذا حتى كتعيا كاع، ولكن الحمد لله بنادم كيمشي على رجيلاتهم هنا كيرتاح نفسيا. كتمشي في جنب البحر كتشوف كتسارك، منها l'entraînement منها كلش. على اليمين خلاص كيبقاو غير الديور مارتيل كلها كتبقى على اليمين. هنا الاخوان في الصيف كيكون هاد الشارع هذا عامر الطوموبيلات، في الكورنيش كيكون عامر. هاد البلاصة فين غاديين الناس دابا كتكون عامرة. مارتيل حتى هي معروفة عاوتاني بالسياح، يعني كيجيو الناس كيزوروا مارتيل بزاف. حتى السمية ديالها الصراحة جاية زويونه، مارتيل زويونه السمية. ولكن كيف ما قلت لكم الاخوان انا كنفضل المضيق على مارتيل، وكل هو الراي ديالو اكيد. هنا راه مازال الاخوان، مازال الشاطئ راه مازال غادي الفوق يعني. واخا يجي كلشي بغى يعوم، يعني يجي يعوم مع راساتو التيسع فيما مشيتي تعوم يعني. نساليو الفيديو ديالنا غير هنا الاخوان. الفيديو يعني مارتيل كبيرة، يعني راه الا بغيتي تسارع راه كبيرة بزاف. والفيديو ديالنا غير هنا الاخوان تسالى، يعني الشاطئ كما قلت لكم راه مازال طويل بزاف، يعني اللي بغى يتسالى برجليه راه تعيا وما تساليش. مارتيل زويونه، يعني بنادم خصو يجي يزورها الصراحة الا كانت عنده فرصة، يعني الله يسهل على الجميع. يعني في الصيف علاش لا يجي بنادم يزور البلاد ديالو، يتسالى المغرب ديالو، علاش لا يجي ويعوم، يجيب وليداتو ويجي يتسالى مع راساتو ويشوف شي بريط على قد الحال يعني، ويستريح فيها واحد سيمانه 10 ايام اللي كتب الله. المهم بنادم ويتسارى ويشوف بلادو ويعوم يتبرد. ومرحبا بكم الاخوان، نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. تهلاو لي فراسكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.